أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. فضرب بينهم بسور له باب وغلقت الأبواب. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. اللهم يا حافظ يا منان يا قهار يا جبار نسألك بقدرتك التي قهرت بها كل ساحر وساحرة وكل حاسد وحاسدة وكل شيطان وشيطانة أن تبطل كل سحر مصنوع لإخراجنا من بيوتنا وكل حسد أريد به تفريقنا وتشريدنا. اللهم اجعل بيوتنا محفوظة بحفظك محاطة بملائكتك مصونة بنورك محمية بأسمائك. اللهم اثبت أقدامنا في دورنا واجعل بيننا وبين الساحرين والحساد سورا مانعا وحصنا متينا. اللهم اقتل كل ساحر تعرض لنا واهلك كل حاسد
كل حاسد كل حاسد كل حاسد كل حاسد. اللهم اقتل كل ساحر كل ساحر كل ساحر تعرض لنا، واهلك كل حاسد تمنى زوال نعمتنا، واحرق كل شيطان قرب من بيوتنا، واصرف عنا شرهم وكيدهم ومكرهم. اللهم اجعل بيوتنا بيوت سكينة وإيمان وذكر وقرآن، وابعد عنها كل روح خبيثة وكل نفس خبيثة، وطهرها من كل سحر وحسد وعين وكيد. اللهم اذهب عنا الضيق والخوف والفزع والهم والحزن، واجعلنا في طمأنينة واجعلنا في طمأنينة واجعلنا في طمأنينة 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 دائمة، وثبتنا في دورنا آمنين مطمئنين في حماك وجوارك وحفظك. اللهم اجعل بيوتنا محاطة بالنور، مجلوفة بالذكر، محمية من كل ساحر وشيطان وحاسد وإنس وجان، وانزع عنها كل سوء وشر وبلاء. اللهم اجمع لنا في دورنا السكينة والعافية، السكينة والعافية والرزق والطمأنينة، وابطل عنا كل سحر وحسد وعين، واقتل كل ساحر أراد تشريدنا، واخزي كل حاسد تمنى زوال سكينتنا، واجعلنا في أمنك ورعايتك إلى يوم نلقاك. اللهم يا قوي يا متين، نسألك أن تبطل كل سحر مدفون أو منفوذ أو مشموم أو مشروب أو مأكول أو مكتوب أو معلوق أو مرشوش أو مطمور أو محمول أو مطعون أو مفرق أو مجموع أو مؤثر على دخولنا وخروجنا وبيوتنا. اللهم اجعل بيننا وبين الساحرين والحساد والشياطين حجابا مستورا، واجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا، فأغشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم اجعل بيوتنا في حفظك وأمانك، والله يعصمك من الناس، وطهرها من كل خبيث وسحر وحسد وعين، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم احرق كل شيطان وساحر وساحرة،
اللهم احرق كل شيطان وساحر وساحرة أرادوا تشريدنا، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. وابطل عملهم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اجعل بيوتنا سكينة ورحمة ونورا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وابعد عنها كل فرقة والبغضاء والشقاق، والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. اللهم اجعل دورنا مسونة بملائكتك محاطة بنورك. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. واحفظنا بالذكر والقرآن، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. اللهم أقمنا في بيوتنا في أمن وإيمان وذكر وقرآن، واجعلنا فيها من الساكنين بالرضا وطمانينة. واقتل كل ساحر أراد تشريدنا، وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. ذوقوا ما كنتم تكسبون. اللهم يا قوي يا جبار يا قاهر، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تبطل كل سحر شديد وحسد عتيد وعين حادة، ما ظهر منه وما بطن، وما علم وما جهل، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وبطل ما كانوا يعملون. وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اخرج كل سحر مدفون. اللهم اخرج كل سحر مدفون والمنفوث ومعلق ومرشوش ومشموم ومشروب ومأكول ومكتوب ومرصود ومعقود ومحتبس ومطمور وملفوف ومفرق ومجمع وغيره، واجعله هباء منثورا. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. اللهم ابتل سحر التفريق بين الأزواج وسحر المحبة. اللهم ابتل سحر التفريق بين الأزواج وسحر المحبة المزيفة، محبة المزيفة، وسحر المحبة المزيفة، وسحر المحبة المزيفة، وسحر التبديد والتشريد، وسحر التخييل والتمريض، وسحر العقول والقلوب، وسحر الموت والتخبيل،
واجعله في بطون الأرض محروقا فبهت الذي كفر اللهم اجعل بيوتنا في حفظك ورعايتك محمية بجندك مصونة بنورك محفوظة بالملائكة والله يعصمك من الناس وطهرها من كل شيطان وساحر وساحرة إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون اللهم احرق كل ساحر وساحرة واخسف بهم واقلع شأفتهم واجعلهم أحاديث بعد الفناء فقطع دابر القوم الذين ظلموا واجعل سحرهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء اللهم اشفنا من كل داء بدني وقلبي وروحي وعصبي ونفسي وجلدي ودماغي ومخي ودموي وهرموني ومن كل داء لا يعلمه الناس وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين اللهم اجعل قلوبنا في سكينة وأرواحنا في طمأنينة وأبداننا في صحة وعقولنا في نور وأعمالنا في بركة ألا بذكر الله تطمئن القلوب اللهم اجعل كيد الحساد في نحورهم ونار الغيظ في صدورهم واكسر أسلحتهم وابطل سحرهم واقطع دابرهم وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون اللهم اجعلنا في حصنك المنيع وفي ذمامك القوي وفي حفظك الدائم وارزقنا نورا وقوة وعزة وحكمة إن الله يدافع عن الذين آمنوا وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون
إن الله سيبتلو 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 اللهم افتح عقولنا بنور هداك واشرح صدورنا بذكرك ونق أفكارنا من كل وساوس الشياطين وارزقنا فقها في الدين وحكمة في القول والعمل وثبتنا على الصواب واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنا واجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر واهدنا سواء السبيل واجعلنا نفرق بين الحق والباطل اللهم اجعلنا ذوي بصائر نورانية وقلوب نيرة وعقول صافية وعزائم قوية ونفوس مطمئنة واجعلنا صابرين عند البلاء شاكرين عند الرخاء راضين بالقضاء متسلحين بالتقوى متزينين بالحلم والأناة متخلقين بالعفو والصفح اللهم ارزقنا قوة التحمل وسعة الصدر وطول الأناة وحلما يكبر على الجفاء وعفوا يجاوز عن الإساءة وثبتنا عند الفتن وقومنا عند المحن واجعلنا نتفكر فنحمد ونعقل فنرشد ونزن الأمور بميزان الحق والعدل ولا تجعلنا نضل ولا نغضب ولا نتعجل اللهم اجعلنا نستخدم عقولنا فيما يرضيك ونوجه أفكارنا لما يحسن ديننا ودنيانا واحفظنا من تشتيت الذهن ومن ضعف القرار ومن ضياع الحكمة ومن ضعف البصيرة واجعلنا نرى الحق حقا فنتبعه والباطل باطلا فنجتنبه
ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم نور أذهاننا كما نورت الأرض بنور الشمس، واجعلنا ذوي فكر ثاقب، وقوة في التمييز، وبصيرة في التفكير، واهدنا إلى صواب الحكم وحسن الخيار، وثبتنا في المواقف الكبار، وزينا بقوة التحمل والعزم على الخير والمضي في طاعتك بلا فتور. وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اجعلنا أهل قرار صائب، وقوة ثابتة، وإرادة متينة، ونفس مطمئنة، وقلب متصل بنورك، وعقل متصل بهداك، واجعلنا نعرف طريقنا ولا نتشتت، ونمشي على بصيرة ولا نتعثر، ونسألك سبيلك القويم ولا نضل. اللهم اجعلنا في الدنيا أهل عقل وحكمة، وفي الآخرة أهل نجاة ورحمة، واحفظنا من كل ضعف وعجز، ومن كل غضب وجهل، ومن كل عجلة وسوء قرار. وزينا بالصبر والحلم والرشد والفطنة، وخذ بنواصينا إلى ما يرضيك في الأقوال والأفعال ما يرضيك في الأقوال والأفعال والظواهر والبواطن يا أرحم الراحمين. اللهم ابتل كل عين والحاسد والسحر، واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحاسد والسحر، واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم يا شافي يا كافي يا برء يا معافي، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا
أن تجعل في أجسادنا نورا وفي دمائنا صحة وعافية وأن تذيب كل جلطة وتفتت كل جلطة وتزيل كل غدة وتخرج كل ورم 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 وكل نيل ظاهر أو باطن. اللهم اجعل دماءنا رقيقة طاهرة نقية جارية في عروقنا بغير جلطة ولا سد ولا مرض، وافتح عروقنا وصف شراييننا وقو قلوبنا واذهب عنا كل ضغط وكل غضب وكل هيجان. اللهم طهر بطوننا وافتح أمعاءنا واذهب عنا الإمساك والقبض وكل ضرر واجعل خروجنا سهلا، وادخل على أبداننا الراحة والطمانينة والعافية. اللهم اذهب عنا كل مرض في الجسد أو في الدم أو في العصب أو في الغدد أو في المعاء أو في البطن، واكسح كل ألم واقتل كل خبيث واحرق كل داء وطهر أبداننا من كل سوء وشر وبلاء. اللهم اجعلنا في حصنك المتين وفي كنفك الأمين، واجعل أجسادنا صحيحة وأعصابنا قوية وقلوبنا مطمئنة وأرواحنا ساكنة، وانزع منا الغضب والشدة والهيجان. اللهم اجمع لنا بين الصحة والعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة، واجعلنا في حماك ورعايتك وحفظك، واكفنا شر كل داء وبلاء وسوء يا رحيم يا رحمن يا كريم. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس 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 أم يحسدون الناس
أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس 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 على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس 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 على ما آتاهم الله من فضله اللهم يا جبار يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تشفينا شفاء كاملا وأن تذهب عنا كل ألم وكل وجع وكل مرض في مواضع البول والمثانة والمجاري البول والأمعاء وما حولها اللهم طهر أبداننا من كل تورم ومن كل انتفاخ ومن كل تضخم ومن كل آلام تصيبنا في الصغار والكبار في مواضع البول أو الغائط أو ما بينهما اللهم اذهب عنا كل تهيج في القروح والأعضاء وكل التهاب في المثانة والمجاري وكل تضخم في الأمعاء والحواشي البطن وحواشي البطن وكل انضغاط يؤذينا ويتعبنا اللهم اذهب عنا ألم المواضع الخفية واشفنا شفاء يذهب العلة ويزيل الأثر ويرد إلينا العافية والصحة ويجمل أبداننا بنعمتك اللهم اذهب عنا ضيق المخارج وسهل لنا سبيل البول والغائط واذهب عنا كل تشنج وسهل لنا سبيل البول والغائط
واذهب عنا كل تشنج وكل حبس وكل مرض يعسر ذلك واجعلنا ممن نعيش في راحة وهدوء اللهم اذهب عنا ضغط الأمعاء على المثانة ونجنا من كل توسع وكل تغير يسبب لنا المرض والتعب والألم اللهم اصلح باطننا كما تصلح ظاهرنا واذهب عنا كل علة في الأعصاب وفي العروق وفي العضلات وفي المجاري وفي البطن واجعلنا في صحة دائمة وعافية كاملة اللهم اشفنا من كل مرض خفي أو جلي ومن كل مرض في الأمعاء الغليظة أو الدقيقة ومن كل آلام في المثانة والكليتين ومجاري البول ومن كل ضعف يصيبنا في ذلك اللهم اجعل دمنا جاريا بانتظام واملأ عروقنا صحة وطهر أمعاءنا من كل فساد وطهر مجارينا من كل مرض واجعل أبداننا في أكمل صورة من الصحة والعافية اللهم إنا نستعيذ بك من شر ما نجد ونستعيذ بك من شر ما نخشى ونستعيذ بك من كل مرض في البطن وفي الظهر وفي المثانة وفي الأمعاء وما حولها ونسألك شفاء وعافية دائمة وبطل ما كانوا يعملون نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد وبطل ما كانوا يعملون
وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون إن الله سيبتلو فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك